من قلب جامعة كركوك وبرنامج بلا فلتر. راح يكون سؤالنا: هل الكرة راح تكون عراقية لو لا؟ خليكم ويانا ونشوف توقعات الطلاب. صباح الخير. صباح النور. نفوز لو نخسر؟ والله نقول نخسر. ليش؟ والله شو نسوي؟ هو العراق. أمر الله. امر. قضاء وقدر. اي قضاء وقدر، أيوة. شو نسوي؟ صباحو. صباحو، شلونك؟ شلون الاخبار؟ الحمد لله. شحنتوا؟ اي. شلون السؤال؟ يعني زين؟ كان زين الاسئله. والاسئلة بصورة عامة؟ سهله. سهلة. نفوز لو نخسر؟ احس تعادل. تعادل؟ اي ان شاء الله. انت يا قسم؟ علوم الحياة. والله نلتقي بعد النتيجة. نفوز لو نخسر؟ ان شاء الله نفوز. علوم حياة. نعم. نفوز لو نخسر؟ ان شاء الله نفوز. هم علوم حياة؟ اي ان شاء الله، ان شاء الله النجاح وموفقية حبيباتي، شكرا. ما يتأهل. خلينا ناخذ اول شخص ويانا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. المنتخب يفوز ولا يخسر؟ المنتخب المفروض يفوز. ايش قد؟ 2-1. 2-1. المفروض. شكرا جزيلا. صباح الخير. صباح النور. نفوز لو نخسر؟ نخسر. نفوز لو نخسر؟ بالعراق نفوز. فايزين. فايزين صحيح. صعبة صعبة، منتخبات قوية وحيل صعبة. حتى لو والله اذا ما فزنا، أهم شيء. اذا ما فزنا لا طلق المرض. تعادل إن شاء الله، تعادل إن شاء الله. شكرا. أساتذة كلية القانون والعلوم السياسية، ناخذ رأي الأساتذة لأن أخذنا رأي الطلاب قبلها. نشوف الأستاذ هنا. السلام عليكم، شلونك عين أستاذ؟ على راسي. اسم حضرتك؟ الدكتور محمد صالح. أهلا وسهلا. اهلا بيك. شنو توقعاتك للمنتخب؟ إما إيه نعم أو لا، نفوز لو نخسر، نفوز لو نخسر. والله التعادل هم مو سيء. فليش يعني انتم حاصرين نتأمل بالفوز خير. والتعادل او الخسارة؟ ان شاء الله. بس يعني ناخذ احد الاساتذة الموجودين ايضا. اهلا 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 اهلا، السلام عليكم، شلونك استاذ؟ الله يسلمك. اسم حضرتك؟ محمد فتحي. اهلا وسهلا، حضرتك هنا بكلية القانون والعلوم السياسية؟ نعم. شنو توقعاتك؟ نفوز لو نخسر؟ قول لي. والله احنا عندنا ثلاث مباريات، اثنين بالارقام صعبة، بس الاولى اللي هي قد تكون عنصر مفاجاة مثل ما سوت قطر والمغرب، فان شاء الله نتامل اول مباراة نقطة. ان شاء الله. ومن اول مباراة نحدد هل ثاني مباراة نقدر او لا. ان شاء الله، ان شاء الله. واكيد احنا متاملين انه نصعد. نتامل خير. والتاهل بحد ذاته انجاز. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله، شكرا لك، الموفقيه. لقاء اخر، توقع اخر مع استاذ هشام. اتمنى ان تكون مباراة العراق القادمة هي بوابه خير وتكون يعني الفوز حليف المنتخب العراقي ان شاء الله. محمود عبد الله. اهلا وسهلا، نفوز لو نخسر؟ ان شاء الله الفوز، ان شاء الله الفوز، وجود الله وجودكم ان شاء الله، ان شاء الله. شكرا شكرا. يلا. علي شداد، موظف كلية قانون. اهلا وسهلا. على راسي. شنو توقعاتك؟ يعني بشكل عام لو بشكل نهائي؟ للعبة الجاية. اللعبة جاية ان شاء الله العراق يفوز، يعني احنا املنا يعني يوصل مستوى اعلى. ان شاء الله. بس الان بشكل يعني نهائي اقول يعني احس البرتغال هو راح ياخذه واللعبة يصير ضد هولندا. ويا شباب حلوين، شلونك؟ الحمد لله بخير. صحتك؟ على الله. ان شاء الله بخير. الحمد لله. المنتخب اي. يفوز لو يخسر؟ على المجاملات اللي تصير لا ما اعتقد. والله ان شاء الله نفوز ان شاء الله. خليكم ويانا، راح ننتقل لمكان اخر وتوقعات اخرى، وهل يا ترى كاس العالم راح ياخذه منو من نصيبنا؟ نفوز لو نخسر؟ نفوز. نفوز لو نخسر؟ نفوز لو نخسر؟ شي نازل. نفوز لو نخسر؟ والله البغداد قوة. بغداد قبل وش فيها بغداد؟ حلوة بغداد. نفوز لو نخسر؟ فوز. عافية. ايه. امتحنت؟ ايه. جاوبت؟ جاوبت. نفوز لو نخسر؟ بمن؟ لا نفوز ان شاء الله. من شنو؟ ويا منو؟ ويا من؟ ويا فرنسا. لا نخسر. عافية. نفوز لو نخسر؟ ها؟ نفوز لو نخسر؟ والله خسارة ان شاء الله. عافية. اي يجي لكم. اوه. خسارة. وين يابا؟ وين يابا؟